السلام عليكم مشاهدات ومشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير على خير ان شاء الله. غنخدم معكم هذا الزيف حياتي، واحد الضريس خفيف. دوزت ليه هنا هاد الضريس، هاد الحبيك بالكروشي. كنشارك معكم هاد الطريقة، اللي بغاتها تكتبها ليا في التعليقات ان شاء الله مشاركة معكم على حسب المبتدئات يلاه كيتعلموا الدروس الاولى من الكروشي ان شاء الله. دابا غندوزو للطريقة باش نخدم معكم واحد الضريس. كنحتاج الحرير نفس اللون اللي خدمت به الضريس الاول، هذا الضريس الثاني، هذا الضريس هادي بغرزه حشو وسلسلة، شاركته معكم بزاف المرات. دابا كناخذ الخيط على 4 الشعرات، الكروشي رقم 4 اللي كنخدمو به الحرير، ولا الخيط على واحد، الخيط ديال الصوف على واحد. كنجي كندير واحد السلسلة بحال هكا، واحد الغرزه، كنجي كنثبت الخيط في الراس ديال الزيف، البلاصة فين بديت الخدمة في الاول. كنثبت الخيط بغرزه حشو بحال هكا. كنخدم جوج سلسلات، وحده جوج، كنخلي غرزه الاولى، الثانية كنخدم غرزه حشو، نرتفع بجوج سلسلات بحال هكا، كندور الخيط على الكروشي، كنرجع مور هاد السلسلة كنخدم فيها عمود، وكنجي نخلي الغرزه الاولى، الثانية كنخدم غرزه حشو بحال هكا، كنخدم واحد السلسلة جوج، كندور الخيط على الكروشي، كنرجع مورا الغرزه بحال هكا، مورا هاد الغرزه كنخدم عمود باش كتعطينا واحد الضريس خفيف. كنجي كنخلي الغرزه الاولى، الثانية كنخدم غرزه حشو بحال هكا، كنخدم واحد السلسلة جوج ثلاثة، كندور الخيط على الكروشي، كنرجع مورا هاد الغرزه بحال الا كنخدمو غرزه picot، هادي عمود، كنخدم عمود بحال كيوليو عندي جوج اعمدة، وكنجي للسطر كنخدم غرزه حشو، عفوا غنعاود هاد الغرزه حيت هاد الخيط رقيق شوية ملي كيتخبل. كنخدم 3 سلسلات، كنرجع مورا هاد الغرزه حشو، كنخدم عمود بحال هكا، كنجي للسطر كندير غرزه حشو، وكنرتفع ب3 سلسلات، وحده جوج ثلاثة بحال هكا، كندور الخيط على الكروشي، كنرجع مورا الغرزه، غرزه حشو اللي درت، كنخدم عمود عمود، كيوليو عندنا بحال جوج الاعمدة. كنجي للضرس اللي درت في الاول كنخدم فيه غرزه حشو باش كنتكي هاد الخدمة كتجي متكيه. هانتوما الضريس كيبان لكم مزيان، خفيف وزوين، وممكن دغيا دوزو هكا بحال هكا في الزيف ولا في شي حاجة بغيتي تخدموا على شي ضريس، خفيف بحال هكا. كنرتفع ب3 السلسلات، وحده جوج ثلاثة، كندور الخيط على الكروشي، كنرجع مورا الغرزه، ها هي مورا هاد الغرزه غرزه حشو، كنخدم عمود عمود واحد صافي. كنجي نخلي الغرزه الاولى، الثانية كنثبت هاد الاعمدة بغرزه حشو، وكنرتفع عاوتاني بواحد السلسلة جوج ثلاثة، ندور الخيط على الكروشي، كنرجع مورا هاد غرزه حشو، كنخدم عمود واحد بحال هكا، عمود واحد. كنجي لهاد الضريس كنثبتو بغرزه حشو الزيف ديالنا، وكنرتفع ب3 السلسلات، وحده جوج ثلاثة، كندور عاوتاني الخيط على الكروشي، كنرجع مورا هاد الاعمدة، مورا هاد عفوا. مورا هاد غرزه حشو كنخدم عمود بحال كنشدو مورا غرزه حشو. صافي كنجي للسطر كنثبت بغرزه حشو. الضريس ديالنا راه كيجي بحال هذا الشكل، ما عرفتش كيبان لكم هذا اللون. الا ما بانش لكم بحال هكا اللي تبعت معايا الطريقة تقولوها ليا، نعاودو ان شاء الله بشي لون اخر. هذا اللون مغلوق شوية، ما عرفتش كيبان لكم. نتمنى ان شاء الله الشرح يكون واضح ان شاء الله. صافي عاوتاني كنرتفع بواحد السلسلة، جوج، ثلاثة، ندور الخيط على الكروشيه، كنجي مورا غرزه حشو اللي خدمت في الاول هكا، كنخدم غرزه حشو هكا، وكنجي للسطر كنثبت غرزه حشو ونرتفع واحد السلسلة، جوج، ثلاثة، عاوتاني كندور الخيط على الكروشي. الطريقة راه سهلة، غير كتبقاو شوية ديال تفهموا في الاول صافي ان شاء الله. صافي كنخدم عمود، كنجي تاني للسطر كنخدم غرزه حشو باش كنثبت الخدمة ديالي. نتمنى ان شاء الله الشرح يكون واضح. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش باللايك والاشتراك في القناة وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. فضلا ليس امرا. هذا هو الضريس كيبان. نخدم معكم شوية، نخدم جوج ثلاثة سلسلات، كندور الخيط على الكروشي، كنجي كيما قلت لكم مورا هاد الغرزه حشو كنخدم عمود بحال هكا، عمود عادي. كنجي للسطر كنثبت الخدمة غرزه حشو وكنرتفع بثلاثة السلسلات. هاد الضريس ساهل الصراحة، غير الا ما بانش لكم اللون. كنجي مورا الغرزه كنخدم غرزه حشو، عفوا كنخدم عمود مورا هاد الغرزه كنخدم غرزه حشو، كنجي كنثبت الضريس بغرزه حشو، نرتفع ثلاثة السلسلات، ندور الخيط على الكروشيه، كنجي مورا هاد العمود مورا غرزه حشو عفوا كنخدم عمود. عاوتاني نجي للسطر نثبت الخدمة ديالي بحال هكا بغرزه حشو، ونرتفع واحد السلسلة، جوج، ثلاثة، كندور الخيط على الكروشيه بحال هكا، كنجي مورا الغرزه كنخدم عمود واحد، كنخلي الغرزه الاولى الثانية كندير غرزه حشو باش كنثبت الضريس ديالنا. عفوا نعاودو حيت الخيط ملي كيكون رقيق شوية كنردو مع البال، كيتشنتف بعض المرات الحرير. خاصها تجي الخدمة مزيانه متقونه. صافي نفس الطريقة غنبقى نخدم ثلاثة السلسلات، كندور الخيط على الكروشي، كنجي مورا الغرزه حشو كنخدم عمود واحد، ونجي نخليها الغرزه الاولى الثانية كنثبت هاد الضريس ديال العمود كنثبتو بغرزه حشو، ونرتفع عاوتاني بثلاثة السلسلات، كندور الخيط على الكروشي، كنجي نشد مورا الغرزه حشو كنخدم فيها عمود واحد بحال هكا، كيجينا الضريس بحال 8. نتمنى يعجبكم ان شاء الله هذا الفيديو. صافي هذه هي الطريقة، ثلاثة السلسلات، كندور الخيط على الكروشيه، كنجي مورا العمود مورا غرزه حشو كنخدم عمود، وكنجي تاني نثبت الخدمة في السطر ونرتفع بثلاثة السلسلات. هذه هي الطريقة ديال الخدمة ديالنا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. السلام عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله. اللي ما فهماتش ولا ما بان تقولها ليا ان شاء الله في التعليقات، ونعاود معكم فيديو في اللون اللي باين شوية. الا جاكم هذا اللون مغلوق ما عرفت على حسب الا بان لكم. السلام عليكم.